اول حاجه هنعملها النهارده هنعمل اكله من صميم ايطاليا، يعني حاجه كده من جوه ايطاليا، من نابولي، ولكن مكرونه سموها بالبلح البحر من كفر سعر النابولي على طول. انت عارف احنا ما بنقعدش في حته. لازم نعرف كل مشاهدينا الطرق بتاعه الاكل، بيتاكل ازاي الحاجات دي. هي بالنسبه لي اكله حلوه قوي هتعجبكم جدا، ومقاديرها بسيطه جدا، ولكن ممكن تكون مكلفه شويه. احنا كل فتره كده ممكن ناكل اكله تكلف شويه. يعني انا عندي مقاديرها نص كيلو من المكرونه المسلوقه، وكمان عندنا كيلو من بلح البحر، كيلو من بلح البحر اهو موجود قدامنا. عملت ايه بقى؟ خليت النص كيلو بتاعه بعد ما عملته وهقول لكم عملت فيه ايه، مفتوح كده عشان الديكوريشن، والنص خليته لو بصيتوا في النص هتلاقيه مخلي. وعندي نص كيلو جمبري مش صغير قوي، وسط يعني مش صغير قوي. وكمان عندنا نص كوبايه من المرق، وثلاث فصوص ثوم، وثلاث معالق زيت زيتون، وقرن فلفل حامي، وكوبايه من الطماطم المبشوره، وكوبايه من الفاصوليا البيضاء. احنا بنعمل الحاجه زي ما بتتعمل هناك بالظبط ستاندر. وكمان كوبايتين من الطماطم الشيري، وعندنا كمان معلقه زعتر وملح وفلفل وجبنه بارميزان. هقول تاني المقادير علشان الاكله دي حلوه قوي قوي قوي. عندي كيلو من بلح البحر، عندي كمان نص كيلو من المكرونه المسلوقه، ونص كيلو جمبري وسط، ونص كوبايه مرق، المرق بتاع السليق بتاع بلح البحر. هقول لكم عملت ايه بالظبط. كمان عندي 3 فصوص ثوم، وثلاث معالق زيت زيتون، وقرن فلفل حامي متقطع شرايح، وكوبايه طماطم مبشوره، كوبايه من الفاصوليا البيضاء المسلوقه، وكوبايتين من الطماطم الشيري، واخيرا عندنا معلقتين من الريحان، ومعلقه زعتر وملح وفلفل. تعالوا بقى نشتغل مع بعض. بس قبل ما نشتغل عايز اقول لكم انا عملت ايه. البلح البحر بيبقى مفتوح اللي هو مستورد ده، لكن لو افترضنا لقيناه مقفول بنعمل ايه؟ بنجيب بصلايه صغيره ونقوم منزلين في حله او في كزرونه او في طاسه بلح البحر مع شويه البصل ومعلقه زيت زيتون وشويه من الملح والفلفل وشويه ميه كده، حوالي كوبايه ميه، ونقوم مغطين عليها وسايبينها بيفتح لوحده. اول ما يفتح كده نعرف ان هي سليمه ونظيفه. بعد ما نعمل العمليه دي لو في واحده ما فتحتش تبقى الواحده دي نرميها على طول، ما نستعملهاش. تمام كده. ده بالنسبه لبلح البحر. انا بقى خدته بعد ما سلقت كده، صفيته وخدت الشوربه بتاعته عشان يبقى فيه نفس النكهه موجوده. يلا بينا نشتغل بقى. اول حاجه هناخد هنا الزعتر، وناخد الثوم والفلفل مع بعض. شرايح الفلفل، انا عارف ان اشرف ما بياكلش الفلفل الحامي، بس ممكن ينقي الجمبري بس. ونحط الثوم، شايفين انا بحط على البارد مش على السخن، وكمان الزعتر وزيت الزيتون اهو نضيفه في الاخر 3 المعالق اهو، ونقلب سريعا. اول ما بنقلب شايفين الحركه دي اهو، زيت الزيتون مع الثوم مع الزعتر، الريحه بقى عامله حاجه حلوه قوي. هنقوم جايين كده على طول نازلين بالجمبري، وناخده تشويحه كده مع المكونات دي. طبعا الشطه كتير فخلي بالكم. لا ذنبك فعلا. بس طبعا طعمها حلو قوي مع الاكله دي ولونها الاحمر ده. وبعدين نيجي بقى نحط بقيه المكونات اللي هتاخد وقت سنه، لان بلح البحر بالفعل مسلوق، فمش محتاجين نحط عليه نسويه يعني. ونحط الطماطم ونقلب كله مع بعض، ونسيب ده يغلي غلوتين. طبعا الجمبري لسه خالص ما استواش، وكمان الطماطم هتغلي معاه. شايفين المنظر عامل ازاي؟ حاجه كده جميله، طعمها حلو قوي، هتعجبكم قوي قوي قوي. جربوها. نسيبها تغلي شويه كده. شايفين الغليان اللي شغال ده اهو، لغايه ما نحس ان هي بدات كل المكونات تاخد من بعضها. كل المكونات دي تاخد من بعضها كده، نقوم حاطين عليها بقى بقيه المكونات بتاعتنا. بقى انا حطيت ايه؟ الجمبري دخل في السوى. الجمبري خد كام دقيقه دلوقتي؟ 3 4 دقائق مش اكتر من كده. وبعدين اضفت عليه بلح البحر اهو. طب حد هيسالني هي تنفع الاكله دي يا شيف يسري للناس اللي بيعملوا دايت؟ طبعا ممكن يكون فيها الجمبري فيه كوليسترول عالي سنه، بس هي ما فيهاش اي مواد دهنيه، تعتبر خفيفه جدا، وفيها بس المكرونه ممكن تكون شويه من النشويات، بس نحاول نخفف شويه. حطينا الفاصوليا البيضه
عشان يبقى في عندي كمان نوع من البقول. بصوا بقى الشكل العام. وبعدين نحط شويه المرق بتاعنا اللي هي ناتج التسويه. واخيرا هنضيف عليها المكرونه بس بعد ما تغلي مع بعض غلوه. خدت وقت؟ لا ما خدتش وقت. وطبعا الشكل والطعم هتشوفوه دلوقتي حاجه جميله جدا. ما فيهاش صوص طماطم زي ما انتم متخيلين، يعني في ناس اول ما سمعت ان في طماطم والطماطم شيري، ما فيهاش الكلام ده. هو كل اللي احنا عملناه نكهات، يعني حاجه تدي الطعم. الطماطم تدي طعم الشيري طماطم، يبقى عندي طعم الفلفل الحامي، طعم الزعتر، كل الحاجات موجوده في الاكله دي، ولكن مش صوص طماطم خالص خالص خالص. هنيجي هنا نحط، انا عندي طبعا الكميه كبيره، ممكن نقسمها على حاجتين علشان خاطر يبقى عندنا حيز نحط فيه، يعني نقسم المكرونه على مكانين يعني. تمام كده. ناخد نص كميه المكرونه هنا، ناخد شويه من ده بالصوص كده ببلح البحر، عشان دول بقى الاشرف وفتاح اهو. ما تزعلش اول ما بقول اشرف بص لي، فخلاص يعني الموضوع بقى معروف. بصوا بقى الشكل. كل اللي انا هعمله ان انا هسيبها لمده دقيقه كمان المكرونه تتشرب معايا من الصوص بتاعنا. طبعا المكرونه سلقها لازم تكون الدنتي. يعني ايه الدنتي؟ يعني يكون فيها الحته الكسره دي، لان انا لما بضيفها على الصوص بتاع اي صوص، سواء كان صوص طماطم، صوص ابيض، اي صوص، تتشرب منه توصل للسوى الكامل. المكرونه لو استوت اكتر من لازم بتعجن وتعمل مشكله في المعده، يعني ممكن توصل لتلبك معوي. نجيب طبق الغرف ونيجي بقى نغرف. بصوا بقى المنظر العام، حاجه كده الريحه طالعه والشكل حلو قوي، واكيد هتعجبكم. ونيجي نغرف هنا بقى بسم الله كده بعد ما نقلبها تقليبه. بصوا بقى الخليط كله مع بعضه. يا شيف يسري ده ما فيهاش صوص كتير، ما احنا قلنا مش عاملين صوص طماطم ولا عاملين الخليط اللي انتوا شايفينه ده. احنا بنعمل حاجه جديده خالص اول مره بتشوفوها، ونقول لكم اتفضلوا معانا كده. حلو قوي، كفايه كده. بس بعد ما خلصنا الخليط ده ممكن نضيف بقى عليه واحده جمبري هنا بس كده، وواحده كمان من هنا. حلو قوي كده، بالهنا والشفا. شايفين يا جماعه منظر الطبق؟ هنجيب بقى الاساس، هم عندهم الجبنه البارميزان، بنبشر على الوش كده وهي نازله كده حلوه. طبعا اول ما هتنزل على السخن ممكن تسيح، بس طبعا الجبنه البارميزان طعمها تحفه، طعمها حلو قوي يا جماعه، يعني يعني مش عارف اقول لكم بصراحه. طيب ما فيش جبنه بارميزان يا شيف يسري، واحنا ممكن نحط مكانها ايه؟ ممكن نحط جبنه رومي قديمه، ما فيش مشكله خالص، هتديني برضو طعم حلو قوي معاها. هنيجي بقى اخر حاجه، عود زعتر كده نقطعه فوق الوش عشان يبقى ايه. عايزين تحطوا ريحان فيها ممكن نحط ريحان فيها، لكن انا يعني ايه حابب ان ما يبقاش فيها حاجات كتير اكتر من كده. بالهنا والشفا. ده طبقنا الاولاني. هننقل الطبق وهنفضي بقى كل المكرونه الباقيه دي اهي مع اللي موجوده. هتغرف طبق تاني. يا سلام، والله انت كريم يا احمد. وكنت لا ده عشان حبايبنا يعني اهو. وده طبق تاني صغير اهو عشان اللي ياكل. وزي ما قلنا شويه زعتر صغيرين كده على الوش، وشويه جبنه بارميزان على الوش. ونقول لكم بالهنا والشفا اتفضلوا معانا. تمام كده.